السلام عليكم واهلا بكم. معكم محمد لطفي وفيديو جديد هنتعلم فيه انشاء رمز تشغيل للفيديو، وده اللي بيكون فوق اي مقطع فيديو. اول حاجة هنشئ ملف بمساحة 1920 في 1080 ودي مساحة ال HD. واول حاجة هعملها هو رسم مثلث بالشكل ده. هعمل كده ازاي؟ هروح من جهة اليسار واختار اداة المستطيل او اداة الريكتانجل، وهضغط ضغطة طويلة وهختار منها البوليجن تول، وهروح للارت بورد بالشكل ده وهضغط في اي مكان عندي ضغطة واحدة بس، وهخلي عدد الاضلاع 3 وهضغط اوكي، ويظهر لي مثلث بالشكل ده. اقدر اغير لونه الاسود او اي لون، انا هخليه باللون الاسود، واسحب من اي زاوية وازود حجم المثلث معايا، واروح لأداة التدوير وابدأ اعمل له تدوير وانا ضاغط على الشيفت عشان يعمل لي روتيت بزاوية 45 درجة. بعد كده هروح من جهة اليسار وهختار الاليبس تول، وهروح في اي مكان في الارت بورد زي ما عملنا مع المثلث، واسحب وانا ضاغط على الشيفت وارسم بالشكل ده، وهحذف الفل وازود حجم الاستروك 40 بوينت بالشكل ده. بعد كده هروح لبانل الالاين، ومن المكان ده هتأكد ان مفعل خيار align to artboard، وده عشان نعمل محاذاة مع الارت بورد نفسها بشكل صحيح ويطلع الشكل معايا متناسق جدا، وهيكون في منتصف مساحة العمل بالظبط. وهروح اعمل سيلكت عليهم وهعمل لهم محاذاة بالطول ومحاذاة بالعرض، ويظهر معايا في المنتصف بالتنسيق الشكل ده بالظبط. واقدر اصغر المثلث بالشكل ده بحيث يظهر لي اكتر تناسق، وهعمل له محاذاة بعد كده، وبعد كده هعمل له سيلكت على المثلث نفسه، وهختار ستايلايز ومنها هختار راوند كورنر، وبعد كده هعلم على بريفيو وازود او اقلل القيمة المناسبة لي، وبعد كده هضغط اوكي. وممكن احرك المثلث شوية لجهة اليمين بحيث يكون متناسق اكتر. ودلوقتي التصميم ده لو انا صغرته بالشكل ده هلاقي ان الشكل اتغير وباظ بالشكل ده. وهعالج المشكلة دي ازاي؟ او هظبط الشكل بتاعي بحيث لو انا كبرته او صغرته، ودي من مميزات الاليستريتور ان انا اقدر اتحكم في الشكل سواء صغرته او كبرته الشكل ما يبص معايا. وهظبط الموضوع ده ازاي؟ هحدد على المثلث والدايرة مع بعض، ومن قائمة Object وهختار Expand Appearance، وهروح تاني لأوبجكت وهختار منها Expand. هتفتح لي نافذة بالشكل ده، وهلاقيه معلم لي على الفل والستروك، وده هيعمل لي فل والستروك لحدود الشكل بتاعي. وكده الشكل أصبح معايا فل وستروك، وأقدر أملاه اللون اللي أنا عاوزه. أنا عاوز دلوقتي أدمج الشكلين مع بعض بحيث يكونوا رمز أو شكل واحد. هعمل كده ازاي؟ هحدد عليهم الاتنين، ومن الباس فيندر زي ما احنا خدناه في الدرس قبل كده، وهختار دمج، وكده بقى عندنا شكل مدمج مع بعض. انا كنت عامل خلفية مسبقة هعرضها كده وهعمل لها فيو، وهغير لون الشكل للون الابيض. وبكده يكون الشرح انتهى، وانتظرونا في الدرس القادم ان شاء الله.